تعبان وحاسس انك مش قادر تكمل، اقول لك انا الحل، بس استناني تعالى واسمع اللي اقول لك عليه. بص يا صديقي، يعني خليني اقول لك مش مهم انك تبدا قوي، ولكن المهم انك تكمل للاخر، لان اللي بيكسب لو اذكى واحد ولا اشطر واحد ولا احسن منك في حاجه. اللي بيكسب هو اللي بيكمل للاخر وما بيستسلمش. تعبك والله ما هو يضيع، بس صدقني النتيجه بتاعته لسه ما جاتش. وصدقني كل ساعه صبر منك هتجنيها بعد كده في يوم النتيجه، وتلاقي نفسك فخور باللي انت عملته. وتعبك كله مش هتحس بيه. واقول لك على حاجه كمان، اوعى تقارن نفسك بحد، بالعكس بص لنفسك، قارن نفسك بنفسك. شوف انت امبارح كنت ايه والنهارده وصلت لايه، عشان اليوم اللي هتنجح فيه وهتلاقي نفسك وصلت اللي نفسك فيه هتنسى كل اللي فات ده كله، سواء تعب، مجهود، مصاريف، ارهاق مادي، ايا كان. صدقني بايدك توصل للي انت عايزه. سلام.